يا أيها الأمير، يا أيها الأمير، مسنا وأهلنا الضر، هموم أثقلت كواهلنا، وذنوب صدعت طهر قلوبنا، فأبعدتنا عن رياض أولياء الله الطاهرين. سيدي، حرمنا من الاحتفال بذكرى مولدك المبارك، حرمنا من الاحتفال بذكرى المبعث النبوي المبارك عند رحابك المطهر، حرمنا من الاحتفال بذكرى مولد أبنائك الحسين والعباس وحفيدك زين العابدين. لم تعد لنا طاقة بتحمل هذا البعد، ونحن قد حرمنا من الاحتفال بذكرى ولادة أمل المستضعفين، المهدي المنتظر. أبانا استغفر لنا ذنوبنا، إنا كنا خاطئين، فأغث أرواحنا وتصدق علينا بدعوة لدفع هذا البلاء، لنحل برحاب شهر الله، لنتبرك بإحياء ذكرى ولادة ابنك الصبط المجتبى، ونحيي ليالي القدر العظيمة بالدعاء والصلاة والاستغفار وتلاوة الذكر الحكيم، ونحيي ذكرى استشهادك الأليمة، فنحن يتاماك. فيا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا. يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله، فأنت باب الله الذي منه يؤتى.